السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الفيديو تاع اليوم في قناتكم قناة مبنيني، فيديو توضيحي بما يسمى coiffeuse Hollywood. هذه la coiffeuse راهي demandée بزاف في le marché algérien، راهي à la demande تاع les clients تاعنا كامل. C'est une coiffeuse خرجت في 2020، 2019، 2020. حبينا نشرحوا لكم التفاصيل تاع هذه la coiffeuse، ما يسمى ب coiffeuse Hollywood. في مبليني حنا نديرو la coiffeuse Hollywood في les dressings تاعنا، وان شاء الله عن قريب الاجل راح يكون chambre à coucher بزاف شابه، السعر تاعها جد مدروس، فيها la coiffeuse intégrée. هذه ال coiffeuse Hollywood في les dressings تاعنا، la coiffeuse فيها تشكل من قسمين. القسم الاول هو ال miroir تاعها اللي فيه 13 spot، فيها المراية تاعها فيها 13 spot. هذو les spots يشعلوا، فيهم انارة جد مميزة كما نصور لكم. وفيها في الجانب السفلي تاعها في القسم الثاني ما يسمى le porte-bijoux. هذا le porte-bijoux عندكم الاختيار ما بين le porte-bijoux، ولا حب الزبون باش يربح شوية دراهم ويدير الاقتصاد بالنسبة la coiffeuse، يقدر يدير في بلاصة هذايا le porte-bijoux يقدر يدير un tiroir ويحط فيه صوالحو ويربح une grande différence بالنسبة للاموال. السعر تاع la coiffeuse Hollywood بالنسبة les dressings زائد 2 ملايين و700، يعني اللي يحب ال dressing تاعو تكون فيه la coiffeuse هذه هوليوود يزيد 2 ملايين و700. يحب يكون la coiffeuse فيها غير miroir avec les 13 spots، السعر تاعها راح يكون مليون و500. هذه la coiffeuse Hollywood راح تسهل على المراة، au lieu تكون عندها une autre coiffeuse في la chambre à coucher، تربح هذاك l'espace ودير داخل ال dressing تاعها هذه la coiffeuse Hollywood اللي نزوميوها لكم باش تشوفوا الشكل تاعها عن قرب، مع les spots bien sûr avec le porte-bijoux. كيما يبان لكم هنا le porte-bijoux فيه بزاف صوالح تحطوا فيهم الذهب تاعها، تقدر تحط فيها même les bagues تاعها، تحط فيها صوالح تاع الماكياج. هذا ال porte-bijoux تقدر تفتحوه منها ثاني. وبالنسبة لل miroir تاعها اللي قلت لكم فيها 13 spot، voilà un zoom لل miroir تاع la coiffeuse Hollywood avec les 13 spots تاعها، وحاجه ولات très moderne، trop demandée par les clients تاعنا. نعاود نذكركم برك في قناتكم قناة مبنيني، ان شاء الله dans 15 jours 20 jours اقصى حد راح تكون غرفة نوم فيها المقاييس تاع الخزانة 2 متر، بزاف شابه، السعر تاعها جد مدروس، وراح يكون فيها coiffeuse Hollywood داخل la chambre à coucher جديدة bien sûr. حنا ال siège تاعنا متواجدين بالقليعه ولاية تيبازا، رقم الهاتف تاعنا 0662 29 96 58. وفي قناتكم قناة مبنيني نخدموا les dressings ب les coiffeuses Hollywood، حاجة جديدة. même عندنا les chambres à coucher، عندنا اكثر من 26 نوع تاع les chambres à coucher، وتلقاو في قاعة العرض تاعنا كل غرفة مسطاليه وحدها. خاوتي وخياتي، كان هذا فيديو توضيحي لل coiffeuse Hollywood. موعدنا ان شاء الله un autre vidéo. احتراماتنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.